الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق. بركات يا شيخ عامر، بركاتك يا خال. ادعينا معاه. ماشي يا اخي ادعينا دعواتك يا شيخ. بركات يا شيخ عامر، بركاتك يا خال. ادعينا معاه. ماشي يا اخي ادعينا دعواتك يا شيخ. روح من سقمي إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم.